13 سنة وهم يضربون فلا يردون، وتنتهك أعراضهم فلا ينتصرون، وكلما جاءوا يشكون قيل لهم اصبروا ولا تقاتلوا. ثم نزل الإذن، فماذا تغير في المدينة؟ وكيف قاد هذا الإذن إلى أعظم يوم فرق بين الحق والباطل؟ أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة السيرة النبوية من قناة نور السيرة. قامت الدولة في المدينة وبني المسجد وتآخى الناس، لكن قريشا لم تكن لتتركهم في سلام. وفي السنة 2 للهجرة تغير كل شيء. أرسلت قريش إلى أهل المدينة تهددهم: إما أن تخرجوا من آويتم، وإما أن نغزوكم في دياركم، حتى صار المسلمون يبيتون في السلاح لا يأمنون ليلة واحدة. فنزل الإذن من السماء، أذن للمظلومين أن يدافعوا عن أنفسهم بعد طول صبر، ووعدوا بالنصر إن صدقوا. كانت أول آية تبيح حمل السيف في الإسلام. ولماذا تأخر الإذن 13 سنة؟ لأن الأمة التي لا تملك دولة ولا أرضا ولا قيادة واحدة لو حملت السلاح لأبيدت في يوم. فجاء الإذن حين صار لهم بيت يحمونه، وجاء الإذن محكوما بضوابط: يقاتل من يقاتل، ولا يبدأ أحد بعدوان، ولا يقتل طفل ولا امرأة ولا شيخ كبير، ولا تقطع شجرة مثمرة. حرب لها أخلاق. ثم بدأت مرحلة السرايا، مجموعات صغيرة تخرج لاستطلاع الطرق وتأمين المدينة، وللضغط على طريق قوافل قريش إلى الشام، وهو شريان حياتها الاقتصادي. فعقد النبي أول راية في الإسلام لعمه حمزة بن عبد المطلب، وخرج في 30 راكبا نحو ساحل البحر يعترض قافلة لقريش، فحال بينهم الصلح دون القتال. وفي سرية أخرى بقيادة عبيدة بن الحارث رمى سعد بن أبي وقاص سهما، كان أول سهم يرمى في سبيل الله في تاريخ الإسلام كله. ثم خرج النبي بنفسه لأول مرة في غزوة الأبواء، وعقد فيها معاهدة مع قبيلة بني ضمرة. لم تكن السرايا للقتال فقط، بل لبناء التحالفات أيضا. وتتابعت الغزوات: بواط، وذات العشيرة، وبدر الأولى، حين أغار رجل على ماشية المدينة فخرج النبي في طلبه. رسالة واضحة: المدينة لم تعد لقمة سائغة. ثم جاءت الحادثة الأصعب. أرسل النبي عبد الله بن جحش في 8 رجال إلى نخلة، وأعطاه كتابا وأمره ألا يفتحه إلا بعد يومين، مهمة سرية لجمع الأخبار. فلما وجدوا قافلة لقريش اجتهدوا فقاتلوها، فقتلوا رجلا وأسروا 2 وأخذوا المال. لكن اليوم كان آخر يوم من رجب، ورجب شهر حرام لا يستحل فيه قتال. فلما قدموا المدينة أنكر عليهم النبي وقال لهم: ما أمرتكم بقتال في الشهر الحرام. ووقف المال فلم يأخذ منه شيئا، وندم القوم ندما شديدا. واستغلتها قريش أعظم استغلال، وطافت بالقبائل تقول: محمد استحل الشهر الحرام، حملة إعلامية كاملة لتشويه الدعوة. فنزل الجواب يقرر الميزان بعدل: القتال في الشهر الحرام ذنب عظيم، ولكن منع الناس عن الإيمان وتشريدهم من بيوتهم وتعذيبهم على دينهم أعظم منه عند الله بكثير. وفي شعبان من السنة 2 وقع حدث آخر غير شكل الأمة. كان المسلمون يصلون نحو بيت المقدس 16 شهرا، والنبي يقلب وجهه في السماء ينتظر أمرا. وبينما هو يصلي بالناس صلاة الظهر نزل الأمر بالتحول إلى الكعبة، فاستدار في مكانه واستدار الصف خلفه في مشهد لم يتكرر، وسمي المسجد بعدها مسجد القبلتين. لم يكن تحويل القبلة تغيير اتجاه فحسب، كان إعلان استقلال لأمة لها هويتها، واختبارا لمن يتبع الوحي حقا ومن يتبع عادته. فضج ضعاف العقول والمنافقون يتساءلون: ما الذي صرفهم عن الجهة التي كانوا يصلون إليها؟ وثبت المؤمنون لأنهم يعلمون أن المشرق والمغرب كليهما لله وحده. وفي هذه السنة نفسها فرض صيام رمضان، وفرضت زكاة الفطر، ثم الزكاة في الأموال. اكتملت أركان المجتمع عبادة ونظاما وتكافلا. في أقل من 2 سنين
صار للمسلمين مسجد وسوق ودستور وقبلة وصوم وزكاة وجيش يتكون، أمة كاملة ولدت من جماعة كانت تختبئ في دار الأرقم. ثم جاء الخبر الذي غير كل شيء، قافلة ضخمة لقريش عائدة من الشام يقودها أبو سفيان، 1000 بعير تحمل أموال مكة كلها ومعها 40 حارسا فقط. فندب النبي أصحابه خروجا خفيفا ولم يلزم أحدا لأنه لم يكن يتوقع قتالا. خرج 310 رجلا معهم فرسان و70 بعيرا يتعاقبون عليها. لكن أبا سفيان كان حذرا، سأل الركبان عن الأخبار فعلم بخروجهم فغير طريقه إلى الساحل وأرسل رجلا يركض إلى مكة يستصرخ قريشا. فقامت مكة كلها، خرج 1000 مقاتل بالخيل والسلاح والقيان يضربن بالدفوف، وعلى رأسهم أبو جهل، خرجوا للفخر والبطر لا للدفاع عن قافلة نجت أصلا. ونجت القافلة فعلا، وأرسل أبو سفيان يقول: ارجعوا فقد سلمت أموالكم. فأبى أبو جهل وقال: لا نرجع حتى نرد بدرا فنقيم فيها 3 وتسمع بنا العرب فتهابنا أبدا. وهكذا لم تعد لقاء على قافلة، صارت مواجهة بين الحق والباطل، وجيشان يتقاربان نحو بئر في الصحراء اسمها بدر. فاستشار النبي أصحابه، وكان يريد أن يسمع من الأنصار لأنهم بايعوه على حمايته في ديارهم لا على الخروج للقتال خارجها. فقام سعد بن معاذ وقال: امض لما أردت فنحن معك، والله لو خضت بنا هذا البحر لخضناه معك. فأشرق وجه النبي وقال: سيروا وأبشروا. وجاء الليل فنام المسلمون نوما هادئا ملأ قلوبهم طمأنينة، ونزل المطر فثبت الرمل تحت أقدامهم، وبقي النبي قائما في عريشه يدعو ربه ويلح حتى طلع الفجر. والآن أخبرونا أي موقف من حلقة اليوم أعجبكم أكثر؟ شاركونا في التعليقات، وإن أعجبتكم الحلقة فاضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة. وفي الحلقة القادمة نعيش يوم بدر الكبرى كاملا، المعركة والملائكة ومصارع صناديد قريش. تابعونا، والسلام عليكم.